تخرجي en public وتقول لهم انا j'ai jamais aimé، alors que انا j'ai aimé من Oh shit، hell no، oh shit. اول موضوع، علاش مضاربين؟ حيتاش انت jamais aimيتيها. ياه، جدي وجدتك وجدودنا كاملين راه ما عمرهم تشافوا بعضياتهم، عاد يجيموا بعضياتهم، وعاشوا سنين وقرون مع بعضهم حتى ماتوا بجوج، وانت تفارقتي معها حيت jamais aimيتيها. Oh shit، hell no، oh shit. Yo، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني، أخواتي، أعزائي، أعزائي. في هذا الفيديو هذا غادي ندخلوا وغادي نشوفوا ميستر كبيدة. كيبغيوش يتقدوا لي انا هاد الجوج، يترتبوا ليا في الفم ديالي. OK، نديروا محاولة. غادي ندخلوا وغادي نشوفوا ميستر كبيدة مع رجاء الفعة. Yes، قلتها. اي OK، بما اننا كنا جالسين ما بينا ما علينا، دخلنا نشوفوا شكون هو اللي شد موضوع الساعة في هاد الساعه، لقيناهم هما هاد الساعة اللي كاينين في موضوع الساعه، وقلت ضروري ما خصنا ندخلوا ونضربوا شي دوره نشوفوا اش كيخبصوا هاد الناس هادو. OK، let's go it. لا لا، bravo، je te félicite وكنحييك حيت قدرتي تخرجي en public وتقول لهم انا j'ai jamais aimé، alors que انا j'ai aimé من Oh shit، hell no، oh shit. اول موضوع، علاش مضاربين؟ حيتاش انت jamais aimيتيها. ياه، جدي وجدتك وجدودنا كاملين راه ما عمرهم تشافوا بعضياتهم، عاد يجيموا بعضياتهم، وعاشوا سنين وقرون مع بعضهم حتى ماتوا بجوج، وانت تفارقتي معها حيت jamais aimيتيها. Oh shit، hell no، oh shit. اي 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 اي، اي. شيء مؤسف يا اخوان، مؤسف جدا. من بعد ما الناس صنعوا لنا التكنولوجيا وبغاونا حتى حنا نتنقلوا معاهم للحاضره، مواقع التواصل الاجتماعي، باش اننا نتواصلوا مع العالم، مارك زوكربيرغ شحال من ليلة دوزها بلا نعاس باش انه يخلق لينا، يبتكر لينا شي حاجة سميتها التواصل الاجتماعي، غادي يجي لعند المغاربة وغادي يقولوا لي ما كتعرف والو، حنا اللي كنعرفوا نخدموا هادشي. غادي يجي، غادي يدخل وغادي يلقى مستر كوبيت يقول لها برافو ولا لا. Oh shit، hell no، oh shit. OK، خليونا نكملوا ونسمعوا مستر كبيده شنو كان تيقول، لانه باين هذا المقطع هذا والشيء اللي غيقولوا مورا هذا الشيء غادي يكون كله الدراما، غادي يكون البكا. فمن هنا كنخبركم وكنقول لكم انكم تجيبوا حداكم كنينكس، اللي ما عندوش كنينكس يدير حداه papier. No! God, please, no! No! La preuve، ايش خطبتك من داركم، je t'ai demandée en mariage après 2 3 mois باش عرفتك. راجل، والله الا الراجل، حتى الشخبشه هو اللي خطبها ماشي هي اللي خطباتو، وغير 3 ايام باش عرفها مشى خطبها. فهذا yes bro، جا bro، راجل. Sachant que كنت بخير وعلى خير معاكم، حنا مصاحبين، كنا كنديروا كلشي. Oh shit، hell no، oh shit. OK، بلا تعليق، ما غندير حتى شي تعليق حيت ما بينا نظلموش حتى شي واحد. قال كل شيء وكل شيء فهم باللي راه كل شيء. OK، ندوزو نكملو. بديت كنشم شي ريحه الدراري. ما كان خاصنا حتى شي حاجه، mais انا داك l'attachement اللي كان عندي parce que كنت فقدت الوالده، je t'ai demandée en mariage، تزوجت بيك. Oh no، no، no brother، no. Clash، clash. كون درتي track حسن الصاحب. تزوج بها قال لك حيتاش فقد الوالدة ديالو الله يرحمها. زعما دار ديك اللعيبة نتاع املاء الفراغ بما يناسب، ولكن هو واش ملء بما يناسب؟ غادي نشوفوا في الفيديو واش هادشي غادي يقولوا ولا لا. OK، let's go. وصبرت على بزاف ديال الحوايج اللي ما كنتش انا صابر عليهم، ودابا وليت انا خايب. علاش؟ حيت دابا انا كنزهى غير باش ننسى. وقيلا بديت كنفهم، يمكن بديت كنفهم. OK، زيد زيد. ولكن في الصورة ديال بنادم انا ما مزيانش، انا خايب، انا خائن، انا alors ما عمري ما خنت. ايه، انا زهواني. No، مستر كوبيدا، دي بغيتي تقولها علامات الزهو واضحة عليك من فوق الهليكوبتر brother. ولكن ما حبيت بصح و j'étais réglo. اش قال؟ جيت réglo ولا جيت نريغلو؟ و j'étais réglo. OK. حبيت بصح و j'étais réglo. نقول لك برافو حيت عاوتاني tu as démontré les followers ديالك mathématiquement que داكشي كامل اللي عشناه حنايا. باش كنديرو حنا هنايا دابا؟ واش دابا واش هاد الفيديو هذا صورو باش على اساس انه غيصيفطوا ليها ملي ساليه ودار شي غلط ولاحو في ال public ولا كيفاش؟ ما فهمتش انا كيفاش. واش دابا ولاو الازواج كي الا بغيت يتواصلوا مع بعضياتهم كيتواصلوا par en public ولا كيفاش؟ كنتي en couple انه كان كامل كذوب وكان كامل fake. وكنقول لك شكرا، الله يرحم الوالدين على كل شيء. كنقول لك شكرا والله يرحم والدين، زعما عافاك رجعي ليا بطريقة غير مباشره. okay، يمكن انا فهمتي شوية زايده. المهم خلينا نكملوا هاد الزبدة هادي. في واحد القضية qui me dérange وانت غتفهميني علاش انا كن dérange. Damn اخوان، شتي شنو قلت لكم؟ راه وقيله راه تيهضر معها، زعما هي بيناتهم، راه شي واحد سرب ليه الدراري الفيديو ولا ما عرفتش شنو هادشي. C'est que tu عندك contenu ديال العلاقات et à chaque fois que tu parles، que tu donnes des conseils العلاقات. دابا مرتو كدير شي حاجة ديال العلاقات، ياك؟ هادشي اللي فهمت انا. واخا زيد حبيبي. Les gens ils font une liaison، كيقولوا donc هذاك اللي كان عايشه معاه donc راه فاعل وتارك، وهذا فيه كاع les points négatifs ديال اللي يقدر يكون في راجل، وهذا الشيء اللي كي détruit ma réputation. دابا يمكن ال contenu اللي كدير هي كان هو كيفهموا عليه يمكن، ما عرفتش. المهم باقي ما فهمت ولكن راني كنحاول. زيدش. انا ما كنقولش لك انت كتهضري عليه بالخايب، انا كنقول ce que tu fais c'est que la réputation ديالي كتهرس. Oh shit، hell no، oh shit، no صاحبي، no. جدي à l'époque كان مجوج ربعة، حتى وحدة ما كتبغيه، حتى وحدة ما كتحمل فيه الشعرة، وما عمرو خرج وقال لك انا مهرس حيت no صاحبي، no. Indirect et ça me dérange، donc كنطلب منك طلب، si tu veux donner des conseils الله يسخر. اوه، حمسني حمسني ملي سمعتو قال بغيت منك طلب، حتى قلت غيقول لي عافاك رجعي ليا، ولكن no brother، yes، خليك صامد، خليك هكا رجال brother، عجبني، let's go. كنت كنقول لك هضري بمراجع، قراي كتب. شتي قلت لكم خصو يدير شي track لانه عنده مع الكلاشات. نشوفوا ليه مع تيسلاكس ولا يمشي ستوديو مشيشه يدير عندهم شي track يدير boum. باش الا عطي شي نصيحة في العلاقات تعطيها بمراجع ماشي expérience. No mister كبيده، no. الامور ديال العلاقات ماشي ضروري انك تقرا كتوبة او لا تكون مثقف، no. يكفي انه عندك expérience ونسنانات، no. حيتاش في الامور ديال العلاقة كتطبق المثل ديال سال المجرب ما تسالش الطبيب. No كبيده، no، انا ما متفقش معاكش في هادي. You have just one experience اللي هي معايا انا. You don't have a lot of experience to give advices. Donc هادشي اللي انا كنطلب، comme ça on est tranquille. فهمتي؟ Oui mister كبيده، فهمنا اش بغيتي تقول. بغيتي تقول لينا باللي انت ما بغيتيش تفارق معاها ولكن كاينين شي حوايج هي ما خصهاش تبقى ديرهم. Okay، ولكن مستر كبيده هادشي راه كيهضروا فيه الناس قبل ما يتزوجوا، هادو هما اللي كيسميوهم الشروط. انت كتعطي الشروط ديالك، هي الشروط ديالها، وتشوف واش اتفقتوا. ولكن على العموم ياخا زيد، عندك باقي ما تقول؟ فهمتي؟ Tu as tes arguments، انا j'ai mes او لا بركة صافي مستر كبيده، ما بقى تقول والو حيت دازت دابا هي 8 دقائق وباقي مشكلتكم ما فهمنا فيها حتى لعبه. اللهم اسكت. اللي فهمنا انه دابا نتوما بيناتكم ما عندكمش مشكل، المشكل ديالكم هو ما عندكمش مشكل، داكشي علاش خلقتوا مشكل ولا ال compte bancaire ديالكم خو. على العموم دابا انا نموت ونعرف شكون اللي سماه هاد مستر كبيده، حيتاش اللي سمعني هاد الفيديو وما كيعرفوش غادي يقول بلي انا كنعيط ليه بكبيده، ولكن راه هذاك هو الاسم ديالو باش معروف. كما كتشوفوا اخواني اخواتي، هاد الفيديو هذا كان برعاية مستر كبيده والزوجة المصونه ديالو رجاء الفيعه. القضية ديالهم اللي ما فهمنا فيها حتى لعبه، فخليونا ننهيو هاد الفيديو هنايا حيتاش لا يصدق الخرا حتى يرى. Today I am going to make a new video, so please sarakara, whatever.